يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون فطائر اللحمة. فطائر اللحم اليوم رح أعملها من غير فرن، وإن شاء الله رح أعملها بطريقة رح تحبوها. بالنسبة للعجينة اليوم رح نشتغلها بالفيديو، ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. تابعوا معي الفيديو وتعالي شوف طريقة العمل. في البداية هون أكيد رح نحضر للعجينة، رح نحتاج كاس ونص من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. رح نحتاج نص كاس من الزيت النباتي، بالإضافة إلى معلقتين كبار من السكر. السكر بنحطه هون بالعجين عشان تفاعل الخميرة. رح نحتاج معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة صغيرة من الخل الأبيض. الخل كمان هون بيساعد على تفاعل الخميرة، ولازم هون نستخدم الخل الأبيض، ما تستخدموا الخل الأحمر. بخفقهم كثير منيح مع بعض تقريبا مدة دقيقة حتى تتجانس عندي كل المكونات. بغطيهم بتركهم من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور عنا الخميرة. لازم نتأكد عنا إنه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 4 كاسات من الطحين. أنا هون بعرف عيار الطحين عندي فحطيت 4 كاسات. انتوا هون حطوا 3 كاسات ونص. النص الكاس حطوه حسب حاجة العجينة. آخر إشي هون حطيت معلقة صغيرة من الملح. بعجنهم. طبعا هون بنستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. طبعا أكيد هاي العجينة ممكن تشتغلوها على إيدكم. رح أورجيكم هون قوام العجينة. طبعا ما تشدوها كثير بالطحين، المهم إنها ما تكون بتلزق على إيدكم. برجع هون بعجنها شوي، بعديها بلمها بحطها بالصحن. طبعا هون أنا الصحن دهنته بكمية بسيطة من الزيت النباتي. بنزل العجينة بغطيها، بتركها هون تقريبا مدة ساعة، بعديها بشتغل فيها. لازم ترتاح معنا العجينة أقل شي ساعة. بهاي الفترة هون رح أحضر للحمة. رح نحتاج حبة كبيرة من البصل. بالنسبة للبصل هون أنا ما رح أستخدم الزيت النباتي، رح أكرمل البصل. بنكرمل البصل هون عن طريق الاستمرار في تقليب البصل من غير ما نستخدم الزيت، فقط البصل لحاله. طبعا هون أنا رح أحط معلقة صغيرة من المي لأني استخدمت البصل الأحمر. في حال استخدمت البصل الأبيض ما في داعي تحطوا مي لأنه فيه نسبة سوائل أكثر من البصل الأحمر. أول ما أشوف البصل عندي صار لونه ذهبي رح أنزل اللحمة. استخدمت هون 600 جرام من مفروم الغنم، وأكيد ممكن تستخدموا المفروم البقري. أول ما أشوف عندي هون اللحمة نشفت ميتها رح أنزل المطيبات. بالنسبة للمطيبات هون أكيد رح نحتاج الملح، ورح نحتاج كمان معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة كبيرة من البابريكا المدخنة. الخضار هون رح أستخدم فلفل رومي أحمر حبة واحدة، بالإضافة إلى جزر مبشور حبة واحدة. بقلبهم حتى تستوي عندي الخضار. طبعا بالنسبة للتوابل ممكن تعدلوها حسب الذوق. وبالنسبة كمان للزيت النباتي إذا حبيتوا تستخدموا مع البصل أكيد ممكن. هيك عندي اللحمة جاهزة، بخليها على جنب. وهلا هون بنشوف العجينة. العجينة عندي هيك بعد ما تركتها مدة ساعة، ما شاء الله العجينة جدا رائعة وملمسها جدا ناعم. هلا هون رح أرجع أعجنها. طبعا بعجنها حتى أطلع الهواء منها. العجينة هشة لأنه هون استخدمنا فيها الحليب السائل واستخدمنا الخل الأبيض. هلا هون رح أقطعها. بالنسبة للتقطيع هون قطعتهم ل 12 قطعة. في حال استخدمتوا القلاية للخبز ممكن تقطعوها حد 18 قطعة. طبعا رح أخذ كل قطعة عجين وأعملها على شكل كرة. بعديها هون بغطيهم وبتركهم يرتاحوا مدة 10 دقائق وبشتغل فيهم. كل ما ريحتوا العجين بيعطيكم نتيجة أحسن. هون طبعا رح أفردهم. لازم نستخدم الطحين حتى تفرد معنا قطعة العجين منيح، لأنه هون إحنا بدنا إياها تكون معنا رقيقة. رح أحط هون جبنة الشيدر بالإضافة لخلطة اللحمة، وبرجع بسكر عليها بجبنة الشيدر. بالنسبة للجبنة ممكن تستخدموا النوع اللي بدكم إياه، بس أنا هون حبيت أستخدم جبنة الشيدر. ممكن تستخدموا جبنة الموزاريلا. اللحمة هون رح أحط كمية منيحة، وبرجع بسكر عليها بالجبنة. وهون لازم الأطراف نشد عليها كثير منيح حتى ما تفتح معنا أثناء الخبز. في البداية هون أنا اشتغلت تقريبا نص الكمية وخليت القطع على جنب، وبلشت أخبز فيهم حتى خلصت عندي كل الكمية. طبعا ما شاء الله ما بياخذوا معكم وقت أبدا، يعني كثير سريعين. طبعا هيك عندي أول ما أخلص كل حبة بخبزها بحطها بصحن وبغطيها بقطعة قماش حتى إنها تطرى معنا.
الحرارة الصاج عندي هون كانت على الوسط. الصاج اللي استخدمته هون هو صاج كهرباء. أكيد ممكن تستخدموا الصاج اللي بتحطوه على الغاز، وممكن كمان زي ما حكيت لكم إنكم تستخدموا القلاية، بس بتصغروا حجم القطع. ما شاء الله طعمهم جد رائع. أنا هون تركتهم تقريبا مدة 10 دقائق ملفوفين بقطعة القماش، وبعديها قطعتهم بهاي الطريقة وقدمتهم. الطعم جد رائع. بالنسبة للحشوة، إذا حبيتوا إنكم تستخدموا أي نوع حشوة من الجبنة، من السبانخ، أي نوع أنتم بدكم إياه أكيد ممكن. طبعا الوصفة هاي اشتغلتها قبل هالمرة، عملتها بحشوة السبانخ. إن شاء الله راح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو، ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.